شوفوا حبايب، حاليا يم مرتضى، طبعا جاي يسوي راسطه للدراجه، جاي يشد الدرقه، الدراجة مالته ذيك جاي يشدها بالبتشم. كل ساعة اسوي راسطه وتطق عندي، اسوي راسطه وتطق عندي. هسه سوينا راسطه مرتبه. انا مو شنو حبايب، اشد الدرقه هنا، يعني من هنا واخليها وتنشد. واخيرا قعدناها بعد عنان طويل، صارت الراسطه وشدت الدرقه عمي. عم امير، احلى درقه. اهلا. درق. ملك الدرق يا بيه، فول يا عمي، فول فول. واخيرا كملت، وهسه راح انطلق اروح اجيب ملابس، اروح للمدينة الحبيبيه لولد صاحبي، بعدين ارجع ابدل دين واغسل التيك توك واضربه بولي، العفو، دراجة واضربه بوليش. وبعدين اهلا اهلا عمي اهلا. بعدين اغسل الدراجة واضربه بوليش وابدل دهن، وبعدين نشوف، بعدين ننطلق التجمع ويجون هنا انا مول جماعته، ومن هنا نطلع. خليكم ويا الفيديو. طبعا اليوم كلش مخبوص كلش. طبعا ابو الحيادر ويانا اليوم، راح ننطلق المدينة نجيب ملابس، فشوفونا. واحد، اثنين، ثلاثه، عم طخ طرخ. اين حيدر؟ حبايب، طبعا هسه راح نروح لابو الملابس نجيب لنا ملابس. طبعا اليوم كلش مخبوصين، لا نبدل اني دهن ولا هسه ارجع قبل انطلق ابدل دهن واغسل التيك توك واضربه بوريش، وبعدين هم اصور لكم لحد ما نروح للتجمع. ويعني التجمع كلش راح يصير هوسه، ما اعرف شلون راح اصور، فراح اخذ وياي ربعي اللي هو حيدر وولد، هم يعني هم يساعدون بالتصوير يعني ويمي، لان شو حاصل اخاف تصير مشاكل، كل شيء يصير، يعني احسب حساب. بس خليكم ويا الفيديو لحد ما نوصل. We've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. هاي حيدر اقطع. طبعا حبايب راح نوصل للمحل حاليا بالحبيبيه يم وليد ابو القص. يلا طبعا يا اخوان وصلنا، هاي الدراجة طابقها، جاي ناخذ لنا ملابس ما تشوفون. هذا حلو، هذا يقول لك هذا حلو. اهلا عمي، حلو. طبعا ما قصر الاخ العزيز، الله يهديك، مشكور. لو يستاهل يطلع بالتصوير، عمت عيني. مشكور اخوي ايهاب البطل. ايهاب بالحبيبيه. على راسي، يلا مشكور يا أبي. مشكور يا أبي. يستاهل يطلع بالتصوير. 50,000 عدله راحة، ليش؟ شنو سببها؟ ليش؟ حيدر شوف شوف، صرفنا 180,000 ورجعنا للبيت، ليش؟ على مود راس السنة. وهسه حبايب راح نرجع للبيت، ومن هناك ننطلق للتجمع ونشوف بعد وين نروح بالتجمع. اصور لكم الاحداث اللي راح تصير بالتجمع، وبس خليكم ويا الفيديو. حبايب هسه جبنا ملابس مع الدراجة، وجبنا ملابس الحميد كلها طقم احمر يابا. تحضيرات راس السنة عمي على الباجات يابا. هنا على الباجات يا رخيصات 20 20 15. انا ملابسي كلهم صار 50,000. حدو ما اعرف والله. انا Every طبعا حبايب، وهسه راح ننطلق المور النخيل. طبعا ذاك طبعا ذاك حميد الدراجة مالته جاي يعلق، البريد يعلق لك. شنو هذا حيدر؟ هذا متعوب متعوب اخوي. صور عدل حيدر. هسه راح نتوجه المول النخيل بالتجمع. طبعا احنا خير الناس. الساعة بيش حسين؟ يعني سوايا هذا يسويها نجار، صار لنا ساعة منتظريه. واتفقنا احنا ب8، شنو ب8؟ ب5 صايرة ب6، ولحد الان ماكو نزار، والناس يم التجمع. وانا ادري متابعين جاي يشوفون هذا الفيديو بعد، يعني بعد التجمع، ترى شوفوا منتظرين هذا الطحش بانه يجي نزار. يعني هو قال ب6 ب5 يجي، صار له ساعة. والله ابو انك صار ننتظر والله كريم. طيب وصلنا شارع فلسطين اخيرا، راح نشوف التجمع. نشوف الناس، نشوف التجمع، نشوف الناس. المتابعين طبعا متحمس كلش. وانت صاحبي خابرني قال ترى اللي شالون الشرطة حمود الظفر اختفى. ولا واحد. وين حمود؟ وين؟ اهلا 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 حمودي باردة؟ اهلا عقيد. طلع. رجلي رجلي. دق دق دق. طبعا وصلنا للقادرية. اهلا، شنو حادث هذا؟ شلون يا حادث؟ والله عبالي حادث واحد ميت. يابا حاليا احنا وين؟ احنا وين؟ احنا وين؟ احنا بالكرادة. واللي جاي يفولون بنزينات، وهذا ذولا كلهم متابعين يابا. راح اروح مطعم كان هناك متابعين منتظرين. عليكم ويا الفيديو. وطبعا دراشتي فول تعبت، هاي دراشتي ثانية بعد ثانية. ها حمودي شو تسوي المدري؟ ايش فيها المدري؟ اهلا عمي، نريد يتعشى. اهلا يا معود انت والله الله. نزار ضاعت منا 5. نزار ضاعت منا 5 والله فدوى للسنة، فدوى للشعب العراقي. والدراجه ذا احترقت فدوى للشعب العراقي. 21 والدرج كلها طخ طرق عمي من ملكي الدرج صارت عركة. ها تعاركتوا؟ تعاركوا تعاركوا حتى اصوركم. حبايب وهسه راح نطلع من الكرادة نشوف وين نروح. مطعمات شلون؟ هو امير صاحبي امير خابرني قلت على مطعمات كان هناك متابعين، بس ننتظرهم وهناك نطلع ونشوفهم. طبعا الاجواء كلش full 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 ونسه، يعني الزحمة تعرفون راسين. يعني الدنيا حلوة وصحيح باردة بس ونسه، ومتابعين الاعزاء يعني full full وناسه. حاليا حبايب الحبيبيه وهاي ساحة الحمزة، جاي نفول بنزين وذاك التجمع كله طابقين الوليدات جاي يفولون بنزين. هذا الحلال مال عمي بارز، اتحدى عمي دراجة نفس مالتي بارزة عمي معروفة مال امير سنوبي سيد حيدر يوكيو شنو full. جاي نفول بنزين راح نطيق 55. وواحد على واحد عمي. انا نزار عمي، بس احكي لي، اكو دراجة سبارتي التجمع كله ماكو منها. بعد ما احكي. والله العظيم، شنو؟ خمسة. شنو عمي؟ ما تقطع بعد، بعد واحد واحد واحد، هسه فور وطلع. طبعا صاحب التيموكس العزيز. قطعة قطعة. قطعة، شوفوا فوقه هذا تيموكس عمي، طفي طفي. شوف شوف، واحد تعبان. طفيه طفيه عمي، طفيه. علق علق. اهلا عمي، اهلا. عليك، افصل افصل عليه. اقوى دراجة بالتجمع، اقوى دراجة بالتجمع. زودها من الطول. زود فول طبعا. راح تطفر، راح تطفر. لا، ما تطفر، ما تطفر. لا تطفر والله. فول عمي، فول. تلوتي. لا والله ما تطفر. هاك موبايل. حرقنا ال tire، حرقنا ال tire. صلى على محمد. طبعا حاليا بالتجمع، طبعا حاليا بالمدينه، كل الدراجات مسطرات مثل ما تشوفون، كلها ماكسات، بوليسيات، شو تريدون موجود من ملك الدرج عمي. اهلا اهلا استاذ حيدر. ارجع اسوي لك فيديو، اجيبها من جماعة النعيريه. ليش ليش؟ شو مسوي لك؟ ليش يجنن؟ بس وخروا، بس وخروا، بس وخروا، بس وخر. هسه بس تصيروا اللي ورا، خلنا اصور. يا يابي. يا اخوي. وراك واحد، وراك واحد يا عمي، امشي. حجي نجار. بالله. ترجع ترجع ترجع، راح توقع، ترجع، راح توقع. شغل دراجة. الله، شغل الدراجة حيدر، شغل الدراجة، شغلها شغلها شغلها. يلا روح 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 حيدر، يلا روح روح روح. لا تحرك، لا تحرك، لا تحرك. روح، يلا روح، يلا يلا يا وليد، يلا روح. تجينا. صير اول واحد حيدر. بارك يا معود. اطلع اول واحد، روح. لا لا، لا ترفع، لا ترفع سيارة. طبعا حبايب، هسه راح نرجع للبيت، صارت الساعة بالوحدة، ها هي بعد finish. اهلا يا اهلا. ها رجعنا طبعا حبايب بعد ما خلص التجمع، وهذا لحد الان بس يعلق. ادري ما تتعب لك، شيل انت لك، ما يتعب، بس يعلق. قضاء التجمع كله يعلق يعلق. لك دي كافي ولا كافي. طسي. شنو حتى طسه ما توقف. طبعا حبايب وكان خلاص خلص التجمع. رجعنا الساعة الساعة 2 وبارده ثليج. ويانا بقى بس هذا. بس هذا حنتور. حنتور بورتاج. اهلا. طبعا حبايب اتمنى عجبكم الفيديو، اذا عجبكم لا تنسون ال like و share و subscribe. اهلا والاشتراك وتفعلون زر الجرس وحسابات الفيس والانستا يطلع لكم هنا بصف راسي، ايش تحتاجون راسلوني. بس حبايب peace out.